السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة ام طارق. العصير ديال اليوم ان شاء الله غادي يكون العصير ديال البطيخ مع الاناناس. المقادير كما العادة تحت الفيديو. نبداو على بركة الله. طريقه التحضير كما كتشوفوا هنا عندي شطرين ديال البطيخ وربع اناناس. غادي نضيف عليها مكعبات الثلج ومعلقة ديال العسل. صافي ونطحن كلشي. غادي نضيف له قطرات ديال الماء باش الباتيدوره تبغي تدور. العصير ديالنا ها هو واجد، ان شاء الله تجربوه وتردوا عليا، وان شاء الله نتلاقاو في عصير اخر. رمضان كريم.